مرحبا، معكم توني، واليوم رح نحكي عن ال OM4. اليوم الكاميرا رح نحكي عنها هي ال Olympus OM4. ال OM4 كانت تقريبا اخر ال series تبع ال OM series، قبل ما يفوت ال autofocus وغير ال system، the whole thing. So it was the apogee تبع ال OM series. It's a very high tech for لوقتها هيدي الكاميرا. رح نحكي بالتفاصيل شوي، رح نبلش اللي عليها overview من قدام ومن ورا. اليوم حاطط ال Zuiko 28 ملم f2.8، amazing small lens، very very well made، وكتير منيحة especially إذا عم تصور فيديو، مش عم نحكي فيلم. كتير مهمة هال lens. بطبيعة الحال بيجي عندك ال aperture من فوق very clicky، عندك ال focus ring هون تقريبا عم تحكي ربع برمة، so it's very small، very useful for video مشان هيك. And on the bottom عندك ال aperture، ال shutter. ال shutter بهالكاميرا بيروح من الثانية لل 2000 من الثانية plus bulb، so it's a very fast camera. كمان مثل كل ال Zuiko lenses عندك ال preview هون تكبسها كمان on the lens هتقدر تشوف ال depth of field تبعك. On the front هون في هيدا الشيء، في ضوء بقلبه وفي tab جديد فوق. هيدي الكاميرا ما بتشتغل بلا بطارية بالمبدأ، so you can work it as manual or auto بهالشكل من هون بين manual أو auto. Manual it's fully manual، auto it goes to aperture priority mode، يعني بمعنى انت بتنقي ال shutter والكاميرا بتعمل بقية التفاصيل وبتعطيك ال shutter speed. بما انه it's digitized kind of هيدي الكاميرا، رح نحكي عن هاي. This is the self timer. So basically بتدفشها لميت برا، بتزيحها لهون، you calculate shutter and then you take the picture. Sorry، هون، and you take the picture، بتعطيك kind of a beep، وقبل ما توصل تقريبا 12 ثانية بيتغير ال tonality تبعه and you take the picture. Another very useful feature بهيدي الكاميرا هي التالي، انه اذا كنت عم بتصور بشي محل وكان over exposing the image بتزمر. وين انا حاططها لبرا على الضوء، so when it's over exposing بتزمر لك تنتبه انه انتبه. So كمان you can turn it off. هيدا الكبسة اللي هون بتزيحها لميل جوا، this is what I do، and you mute the beep تا ما تسمع صوتك الوقت، so بتركز عليهم. من فوق مثل العادة this is the rewind، تفتحها and you turn it وقت تخلص الفيلم you push it up بهالشكل بتفتحها. رح فرجيكم هلا how I load الفيلم. هالمرة بهالكاميرا عندك ال ISO بيجي على ميلة الشمال عكس ال OM2 بيجي هون، هذا بيجي على الشمال، و exposure compensation dial بيجي كمان هون. عندك up to 2 stops وشوي plus minus. وال cool thing about it انه اذا بتشوفوا this one بتشده and you can turn the ISO تبعك، بتغيره، وقت تغيره بيتغير ال compensation dial تبعولك، so بترجع بدك ترده to match zero. Did it match? Yes. So it's a very smart way تفرجيك how to relate the ISO to the exposure. Very smart way. You have a hot shoe mount on the top، وعندك ال diopter هون، يعني اذا basically لابس عوينات او مش لابس عوينات او عندك شيء بالنظر you can turn هذا الشيء تقدر تظبط ال viewfinder تقدر تقشع منيح. On the right side هون كل التفاصيل تبعه. شو عنا؟ عنا ال rewind بطبيعة الحال، very smooth and nice. you have the shutter and it's threaded تقدر تحط cable release. صوت الكاميرا is really nice and compact، حتصيروا تسمعوها. It's really nice. هون عم نحكي تقريبا fourth of a second. رح سرعها شوي لحتى على 250 تتسمعوا صوتها. I love it. رح نفوت ب شو special about this camera. هذه الكاميرا other than the metering system الموجود، most of the camera they have the average metering، يعني بتعمل metering تقريبا لكل ال scene وبتعطيك اياها. This one has a spot metering. Spot metering كمان اجى بال OM2-N version، بس this one is a bit more advanced. هذا spot metering, it's a button هون على الشكل هاي اللي هون، and it has a multiple spot metering system. بمعنى وقت عم بتصور فيك تاخد up to 8، 1 2 3 4 5 6 7 8 readings. يعني بتاخد reading على ال shadows، بتاخد reading على ال highlights، بتاخد reading على كل ال different tonalities اللي بدك اياهم، and the camera will average هيدا ويعطيك ال output. Very smart. وعندك كمان highlight and the shadow button. شو بيعملوا هول الاثنين؟ اذا عم تصور basically انت let's say شيء لونه ابيض، عادة ال metering تبع الكاميرا push it down تتعمله gray، بتنزله. اذا عم تصور شيء اسود، الكاميرا بتعلي الاسود بتعمله gray basically to average. So basically هيدا اللي بتعمله، بتحطها على ال shadow وبتكبس هيدي ال shadow as if انت عم بتخبي الكاميرا انه هيدا ما بدي gray، هيدا اسود، so under expose هيدا الشيء. والعكس صحيح لل highlight. كمان تفصيل بس كتير يعني surprising بفترتها. كمان بعد في شيء very special، انه هاي الكاميرا فيها memory، بمعنى وين تعمل انت spot metering، multiple spot metering، او تحط highlight او shadow او any of those، عندك شيء هون اللي هو memory، يعني you push هيدا الشيء على ميت جوا، so مثل ما شايفين بصير يضوي. Okay، وقت تضوي يعني it memorize هذا الشيء، so you can فيك تكفي تصوير بلا ما تعيد ال spot metering تبعك. وبس تخلص you want to clear، you push it لميلة اليمين and it clears. Amazing. عندك هون ال reader تبع الفيلم، وعندك هون جوا this is the release button، تكبسه تقدر to rewind the film بس تخلص. من ورا simple camera، في هون slot تقدر تحط الفيلم as a reminder. ال viewfinder، شو في ال viewfinder؟ This camera it has a screen جوا. اي so عكس the older camera or the similar فترة، يعني اللي عملوا هول الكاميرات SLR، يعني بفترتها ثلاث ارباعهم كان في مثل ابره وفي plus و minus هون. So اذا بتطلع على ال plus بتكون over expose، minus بدك تجرب تخليها بالنص. هالكاميرا it's different. هالكاميرا it has a like a bar, digital bar، في مكتوب تحته ال shutter speeds من 1 من ثانية لل 2000 ثانية، وفي مثل rectangles هيك بيطلعوا حسب انت ما تحط ال shutter speed تبعك. بتطلع هيدي البار تتفرجيك على اي ال aperture، sorry، بتطلع البار على ال shutter speed تتفرجيك ال shutter speed اللي انت نقيتها. كثير قوية. واذا بتروح على ال manual mode بيروحوا هولي، بيبقى كمان عندك مثل two arrows هيك، وكمان بيطلع البار تتوصله على النص، يعني بتحط ال setting تبعه تيوصل بين ال two arrows اللي بالنص. وزيد على هذا الشيء، في شيء اكتشفته بالغلط مؤخرا، انه اذا عم تصور بمحل كتير عتمة، بطبيعة الحال ما فيك تقشع جوا. في هيدي الكبسة اللي هون، you click this one، بقى اذا شفته بيضوي هذا الشيء وبيضوي ال viewfinder جوا، so you can shoot at night عادي and you can meter عادي. Amazing. On the bottom في اكيد tripod mount. هيدا ال port هون بتفتحه لتحط 2 LR44 batteries، وهيدا بتفكه مع هيدا الشيء اللي هون تقدر تحط الموتور ال full grip، and you can take multiple shots in which أنا I don't have it وما بستعمله بالمبدأ. مش الهدف يعني اذا بدي اصور فيلم يكون عندي هيك. واخيرا اكيد في flash sync port هون if you want to connect it to a flash, and it's close by, very useful. وفي شيء كمان انا زايدة، هو this is not the original one. The original one بتيجي غير، بتيجي جلد. هيدي إلها برغي هون معمولة، okay, you can see it، بتركب، it helps the grip of the camera. The original one صعب تلاقي منها، واذا لقيتها رح تكون غالية كتير، يعني it's collectible، يعني عم تحكي بتصير بال 100 150 دولار حقها شقفة بلاستيك. هيدي جبتها بتقريبا 30 دولار، عبارة عن print معمولة، very useful. ما بتركب على الموديلات اللي قبل، بس ال OM4. فيها بعد شغله هيدي، فيها ال lock system، يعني تقدر تروح مثل OM2، اذا بدك تروح مثلا ال shutter speed بدك تروح من الثانية ل عندك ال 60 اللي هي flash sync وعندك ال bulb، تقدر تروح عليهم you have to تكبس هالكبسه هون on the bottom and then you push this one، you push this one تتركب على 60 او ال bulb. بس تطلع منها you don't need to تكبسها، بس بترجع بتفتحها. واذا كمان small tip، اذا عم بتصور وخلصت بطاريتك، sometimes ممكن يعلق، يعني ال mirror بيعلق لفوق، so اذا عملت lock basically كمان بتكبس هاي وبتاخدها على ال bulb بتفك. رح فرجيكم system من جوا how it works. Maybe we will load a film inside. You push this one up، تطلع هيدا الشكل، very neat, very clean. اليوم رح احط عليها the HP5. Basically it's a very simple, just put the film، بتسكر عليه هيدا تيعلق الفيلم، تسحب الفيلم لهالميل، بتشكه بقلب ال film holder على الشكل، okay، لحظة، أنا ببرمها مرة بالمبدأ and that's it, you close it. وقتها تحطه بيكون بطبيعة الحال on the S, you have to تبرمه مرتين. بس اليوم بما انه هذا الفيلم ال Ilford HP5 it's expired من 2015، يعني بدك تقول تقريبا صار له 5 سنين expired. So the rule is لكل 10 سنين expired film you drop one stop. يعني هو الفيلم 400 basically رح روح انا I will mark it عندي as a 200، هيك بكون basically I'm overexposing الفيلم in one stop. وقتها you develop it, you develop it as a 400، بس انت بتكون بتصور على 200، so you overexpose، بتزيد نقطة. عادة لكل 10 سنين تقريبا، 5 ل 10 سنين بتزيد one stop، فوق ال 10 سنين you might add two stops. هلا بطبيعة الحال الفيلم بيحمل pushing and pulling، يعني تعلي حسب ال box speed تبعك، يعني بهالحال 400 فيك تطلع ل 800، 1600، 3200، او فيك تنزل. بهالحالة رح انزل one stop لانه it's a old film. وهلا it's ready to shoot، وان شاء الله بنعمل another video, I'll show you some samples عن هذا الفيلم overexposing a film or underexposing a film. Anyways، وراح فرجيكم كمان couple of shots taken with this camera with the 50mm f1.4, just to get an idea of the output. Amazing camera, very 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 recommended. It's a very compact camera and very small, as small as the Leicas and the rangefinders. وهذا الشيء معروفين فيه ال Olympus. Anyways, that was everything لليوم. ان شاء الله اعطيتكم شوية معلومات مفيدة. Please تذكروا to like, share and subscribe, and see you next time. Cheers.